طيب هقول لك على حاجه، واحنا بنحط البلان بتاعت البي ار لازم نعمل زي ما استاذ رباب قال كده بالظبط، نعمل حاجه اسمها publicity ستادي، او نعمل زي ما بيتقال كده برضو social listening، زي ما هي قال كده بالظبط. الجمهور محتاج ايه؟ صح. معظم الشركات لما تيجي تعمل بلان ما بتفكرش في internal انا محتاج ايه، بعد كده انا extend to the external ازاي. بمعنى انا هشوف انا ايه اللي انا محتاجه جوه، عشان بيه هخلي الناس دي ده ambassador of the company، الايمج اللي بيرفلكت فعلا الحاجات اللي انا بقول للناس عليها. الشخص ده اول ما اشوفه، الراجل ده شغال مثلا في البنك مثلا، شكله شكل معين، لبسه لبس معين، او الراجل ده مثلا لابس شنطه معينه، فالراجل ده الدكتور. الايمج دي المفروض ان انا اكون بهتم بيها انترنالي، عشان اعرف ده يساعدني في ان انا ابرموت ذا سيم ايديا والايمج اللي انا عايز اعملها بره. فاحنا بنحط الاستراتيجي المفروض تقسمها نصين. النص الاولاني عندك، وهقول لك على مثال ممكن تكون معظمنا عارفه بس مش عارف ان ده ممكن يخش في الانترنال كوميونيكيشن. لما بنيجي نعمل اي كامبين بيبقى في حاجه كده اسمها تيزر كامبين. التيزر كامبين دي بيبقى في حاجه اسمها تيست كامبين. تيست كامبين ساعات بتبقى انترنال، بمعنى انا بجرب الكامبين اللي انا هعملها دي على الموظفين بتوعي. طب تعرف ان اكتر حد بيعمل الموضوع ده شركات التليفونات؟ هقول لك ازاي. في فتره من الفترات كل اللي كانوا شغالين في التليفونات قبل ما بينزلوا التليفون الشركه بيدوا للموظفين كلهم لمده شهر شهرين يجربوا، بعد كده يلموا فيدباك. بعد ما يلم الفيدباك يعرف كل الحاجات دي يقدر يشتغل عليها ولا لا، طب ايه الميزه اللي عندك او اللي حسيتها عن التليفون ده عن غير التليفون ده، وهكذا. يبدا منها يعمل بيها الكامبين الاكسترنال اصلا. هنا هو عمل ايه؟ هو حول كل الامبلويز ان هم يجربوا البرودكت، ياخدوا منهم الفيدباك. الفيدباك ده يطلعوا بيه هو نفس الكاستمر سايكل، لايف سايكل اللي هتعيش مع البرودكت ده. كل الناس يعني 90% من الشركات ما بتعملش كده، 10% بس هو اللي بينجح وبيعرف ينقل الايمج بتاعته كويس جدا بره زي جوه بس.